السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله، وعودة إلى المهارات. وهنا هناخد درس تربيع أي عدد مكون من 3 أرقام بسهولة جدا، ومعك أمثلة. في العدد الأول 106 تربيع إزاي نقدر نجيبها بدون استخدام آلة حاسبة، 213 تربيع إزاي بدون استخدام آلة حاسبة، وهنا 524 تربيع إزاي. الفكرة والطريقة، وكنا شرحنا قبل كده درس موجود في مهارات الرياضيات على تربيع عدد مكون من رقمين. هنا عدد مكون من 3 أرقام. هنبدأ على بركة الله، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على مهارات الرياضيات، وهذه تعتبر كنز من كنوز الرياضيات، موجود معاك مجلد في قوائم التشغيل اسمه مهارات الرياضيات. جميع مهارات الرياضيات التي وجدت موجودة في هذا المجلد. نبدأ الفكرة والطريقة. هنبدأ مع بعض بالمثال الأول، ومعنا هنا 106 تربيع. إزاي إن احنا نشتغل هذه المسألة بسهولة؟ طبعا احنا هنا هنبتدي العدد ده هيتقسم هنا لجزء، هنا خانتين أساسيين معانا، لكن هنا في النواتج هيبتدي معانا في 3 خانات. لابد إن احنا طبعا انت تعرف الفكرة. بعد كده الخطوط دي مش هتعملها، هتحل مباشرة، وهنحل مع بعض مثال في الآخر سريع. طيب الواحد هنا ده للشرح. طبعا احنا لازم ان احنا بنفهم الفكرة. الواحد تربيع يعني بيساوي ايه؟ واحد. الواحد ده بيتكتب هنا اهو، يبقى انا خلصت من الجزء ده. طب بعد كده العدد ده على بعضه كده بيتاخد، يعني افرض كان مكون من رقمين، هناخد مثال مفيش هنا صفر، يعني ده هنا يعتبر ايه؟ 6. فالستة تربيع معروف قيمتها بيساوي 36. يكتب في البداية خالص في الأول كما هو 36. بنكتبهم مع بعض هنا. لو خانتين يتكتبوا. طب افرض طلع معاك عدد مكون من 3 خانات، هنبتدي نحط خانة خانتين، والخانة التالتة نضعها. هنشوف مع بعض واحنا شغالين الأمثلة. طيب نأتي الخانة اللي في المنتصف دي، ايه المفروض يتحط فيها او نضعه فيها؟ طيب هنبتدي ان احنا العدد ده يتضرب في هنا في كل ده. يعني هنا ده هنا موجود معاك كام؟ واحد. الواحد اهو هتضربه في 6. افرض كانت الصفر ده مش صفر، واحد 16، كنت تضربه في 16. في ايه تاني؟ في الاتنين اللي موجودة هنا، في الاتنين. فالناتج هنا واحد 6 6 6 واتنين كام؟ 6 و2 12. فبالتالي هنضع ايه؟ ال12 هنا كاملة. يعني افهم من كده ان الحل بتاع المسألة دي مباشرة كده الناتج هيكون ايه؟ هنا 1 1 2 3 6. نيجي نقسم العدد ونقراه 11236. نشوف مثال آخر لتثبت المعلومة في ذهننا. زي ما اتفقنا ان احنا هنا بنتعامل مع العدد على هنا خانتين، وهنا النواتج هيكون معاك 3 أماكن عشان نبقى عارفين ازاي الحل. طبعا هنا الاتنين تربيع، يعني الناتج بتاعها بيكون كام؟ 4 مباشرة اهو، عشان ما نضيعش وقت طويل نحط ال4. طب بعد كده ال13 تربيع. ال13 دي تربيع، كنا درسنا الدرس التربيع، نذكرك بيه تاني مفيش اي مشكلة. طب وبعد كده ما انت بتحط كام خانة؟ هنا 3 أماكن برضو زي ما اتفقنا. هنا الواحد ده تربيع، ادي واحد مكانه. وهنا بنعمل ايه؟ بنضرب الواحد في 3 ب3. 3 تضربها في الأس اللي موجود هنا في 2، يبقى الناتج كام؟ 6. يعني الناتج هيكون كام؟ 169. يبقى الناتج معايا 169. احنا متفقين ان احنا بننقل خانتين فقط. طب هنا العدد مكون من 3 خانات، يعني نكتب هنا ادي ال9 وادي ال6، والواحد نضعه كده نضيفه على الخانة التانية اللي هتطلع معانا. ازاي؟ يعني احنا الان خلصنا من دي، عايزين بقى نوجد الخانة التانية. طب الخانة التانية اللي بتكون هنا بنجيبها ازاي؟ ان انت بتضرب العدد ده 2 في ال13 اهو، 2 في ال13. تضرب الخانتين دول في بعض. جميل. وفي مين؟ في الأس اللي موجود هنا في 2 تاني. طيب هنا الاتنين في 13 يعني 26. 26 لما نضربها في 2 يعني يطلع الناتج 52. يبقى هنا نكتب 52. طب العدد بقى عايزين ننظمه، يبقى هنا ادي هنا 9 6 والواحد واتنين كام؟ 3. وهنا 5 وهنا 4. يعني اذا ده ناتج
النهائي للحل بتاع المسألة هو عبارة عن ايه؟ لو جينا نقسمه 45,369. نشوف مثال أيضا. هنا 524 تربيع. متفقين إن العدد بيتقسم لخانتين، وهنا الناتج 3 أماكن هنضع فيهم الأعداد بتاعتنا. طب أول واحد الخمسة تربيع، يعني مش عايزين بقى نكتب هنا وعايزين نحل على طول. 5 تربيع يعني 25 أهي 25. احنا فهمنا الطريقة بقى خلاص. طب ال24 تربيع، ال24 اهي 24 تربيع كنا بنحلها ازاي؟ خلي بالك في 3 أماكن عندك اهي. هنا بناخد الاتنين تربيع يعني 4. جميل. طب وهنا الأربعة تربيع يبقى 16. طب هنا بنحط هنا الناتج ايه؟ لأن دي مكون من رقمين مش 3 أرقام، ما ينفعش نحط رقمين مع بعض، يعني منزلتين مع بعض. هنحط رقم الآحاد والواحد يطلع يتضاف للخانة اللي بعدها. طيب هنا كنا بنضرب دي 2 في 4 ب8، 8 نضربها في 2 ب16 يبقى الستة، ومعانا ايه؟ الواحد. يعني إذا الناتج 6 وواحد وستة 7، وهنا 1 و4 5، يعني 500 كام؟ 76. يبقى إذا ال24 ده تربيع بيكون بكام؟ ب500. اتفقنا إن احنا نضع خانتين فقط، يعني الستة والسبعة والخمسة دي نضيفها على الخانة الجديدة. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ بنضرب الخمسة في 24 اهي، 5 في 24 في كام؟ في الاتنين اللي هنا دي. طب دي سهلة جدا. هتقول لي ازاي؟ هقول لك عادي 2 في 5 ب10، ادي الصفر اهو، وال 24 تضحى زي ما هي يعني 240. طب تتكتب ازاي؟ هنا هنكتب الخانتين والخانة التالتة نضيفها هنا الاتنين دي اهي، يبقى هنا ال40 اهي. ونجمع بقى العدد، ادي 6 7 و5 وصفر، هي الخمسة هنا، وبعدين الأربعة ونجمع الاتنين وخمسة 7 2. يبقى إذا العدد زي ما احنا شايفين 274,576. نشوف مثال أخير، وطبعا هنجيب هوم وورك في النهاية. هنا المثال اللي موجود معايا بقسم العدد، هنا الأماكن اللي هشتغل عليها 3 أماكن أهم. الأربعة دي تربيع، يكون الناتج معايا كام؟ 16. انتهيت منه. طيب بعد كده ال12 تربيع معروف 144. ده الأمور ماشية حلوة اهي. نكتب ال44 والواحد نضيفه للخانة اللي بعدها. بعد كده هنضرب الأربعة في 12 بكام؟ ب48. 48 اضربها لي في الاتنين، يعني الناتج هيكون 96. طيب ال96 اهي 96 تتكتب. نجمع العدد يبقى 4 والواحد وستة 7 9 6 1. يعني العدد لو جينا نقراه 169,744. وهنا في مسألتين أسيبك إن أنت تحاول تتسلى فيهم عشان تظبط المهارة وتفهمها بطريقة كويسة، وتقدر تتعامل مع المسائل وتحلها سريعا. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.